كثير بيقولوا انه الشغل بذكاء افضل من الشغل بجهد، بس يا ترى كيف الشغل بسرعة؟ اليوم رح نشوف اسرع شخص بيعمل بانكيك، واسرع شخص بتقطع البطاطا، واسرع شخص بيعمل بيتزا. جدا مريح المنظر اللي عم شوفه. هلا هن شكلهم والوانهم جدا حلوين، بس غالبا لما تيجي تاكل منهم رح يتكسر اسنانك. هاد اسرع شخص بيعمل بانكيك. هاي اذا لاحظتوا كلهم عم يجوا على القد، يعني ولا وحده زيادة. انتوا شوفوا السرعة بتقطيع البطاطا، بس ليش الدراما عم تطلع هيك يا اخي؟ طلع اصابعك، شو ربحانهم بسحبه يعني؟ بس سريع والله، كفو عليه ابداع. هاي مرة ثالثة يا عمي، بس يا عمي يلعن. What؟ انت طلع اللي جنبه كيف عم يطلع عليه تعال يا معلم. خلص يعطيكم العافية انتوا الباقيين ما في داعي، خلص هذا لحاله بكفي. من عنديبه شو سريع هيك. انا ما بعرف شو عم يحطوا شيء، كانه اناني بلاستيك ولا هدول تبعوت البولينج او اناني شامبو. هلا بدنا نشوف مين رح يفوز. والله كفو، هي الخطاف اللي بيكون بافلام الرعب تبع Scream. من عندي اسرع من قصاص العشب. انت شوف التكنيك هيك. القصة بالرجل، القصة بحركة الرجل عنده أكيد. خالصين غيم عليه، غيم عليه، يعني شو المنافسة؟ هي هون زراعة الرز بالفلبين. تطلع شلون ماشيين على الغنية هيك، وجايبين منسق دي جي حاطينه ورا هيك عم ينغم. طلع شو سريعين. فت بالجو مع الغنية. Wow حلو كتير. تطلع كيف عم يشتغل بالايدتين سوا كرمال ما يضيع وقت. سريع. انتوا شوفوا سرعته بتقطيع السمون. هي هون عم يجهز لأكلة تركية اسمها دونات كباب، أو لا لا دونر كباب. إذا حدا فيكم ضايق احكوا لنا. طيبة هي؟ هاد صاحب لقب أسرع عامل بيتزا بالعالم، بيقدر يعمل 3 أنواع بيتزا مختلفة ب 41 ثانية، يعني 13 ثانية لكل بيتزا. أي مو منطقي ب 13 ثانية كمان، يعني شو؟ غالبا عم يعمل بيتزا هي تبع المحمرة وزيتون اللي بيبيعونا اياها بالمدارس، كانوا يضحكوا علينا على اساس بيتزا. بس لا والله منظره بشهي يعني. لا انا خلص تاكدت منه، سريع الزلمة حرام. وهاد اسرع واحد بكت كاتشب، هذا الكاتشب بضيفوه بالمطاعم المفروض. انت شوف الدقة والذكاء والسرعة، تحسه مفعل الغريزة الفائقة. مريح مريح هذا الفيديو، جدا مريح. بالفورمولا 1 لازم يبدلوا لهم دواليب ويثبتوهم باقصى سرعة كرمال ما تجي سيارات ثانية تسبقهم. اوف بس هيك خالصين. اذا انتبهتوا في ناس عم ترفع السيارة، وناس عم تشيل المسامير، وناس عم تشيل الدولاب القديم، وناس عم تحط الدولاب الجديد، يحطوا له مسامير وينزلوا السيارة، تنطلق السيارة. يعني لمجرد الحكي تعبت. عامل البناء هذا عم يشتغل عن فريق كامل. غالبا هاد ألعب واحد بالتاريخ بلعبة تتريس. ويا عيني على الراحة النفسية. طلعوا طلعوا زهر، الزهر شو بيعمل؟ بيقهر قهر. لا خلص باسيو. وهي كانت مجموعة من أسرع العمال بالعالم. لا تنسوا تشتركوا إذا عجبكم الفيديو. bye.